دي يا جماعة هتنفع جدا جدا للناس اللي عايزة تشوي على البحر وتصيف، تتبيلة سريعة في المصيف ومتاخدش اي مجهود. حطيت انا بصلة مضروبة في الكبة وفلفل وطماطم وعلبة زبادي وكيسين كاتشب كبار، تمام. ونزلت عليهم بالفلفل الاسود وبالكمون، ونزلت عليهم كمان بالكزبرة وقلبتهم في بعض، وطبعا الملح، وبدأت ان انا اقلبهم في بعض. الزبادي بيطر الفراخ جدا، الخضار بيدي نكهة كويسة جدا جدا، والتوابل ما تكتروش قوي عشان برضو الفراخ وطعم الشوي.